الزول السلام عليكم جيسبر كاراكم بيان. انا المهم راني الحمد لله. مرحبا بكم في لاشين تاعنا زيفو بيان مارش كالعاده. نجيب لكم غير جديد. بون سمحوا لنا عندنا بزاف ما بناش مي هاد المره رانا جينا بفيديو كيما نقولوا راهي طوندونس. كما تشوفوا في التيتر من تحت راح نهضروا على ان ابليكاسيون اللي تمشي كاع لي فيلم تاع نتفليكس سون اكسيبسيون. كاع لي فيلم كاع نتفليكس كاين. ثم ما كان ما تشيني ابونمون ما تحوس حتى عفسه لا الفي بي ان لا والو. لا كونت دوك البين لا والو. تيشارجي هادي وشوف باطل يا مواطن. بون دخلوا البلاي ستور او كتسيبوا تحت اللينك في الديسكريبشن كالعاده. نكتبوا واتشد ملتي ميديا براوزر. بون نطلع حسب ما نديرو ديكتومون اوفرير. نكليك على اوفرير. نستناو شويه. بون حجينا هادية يا تحب تكليكي هنا ولا تكليكي في بليس سي ميم. هادي الباندل هادية سي واحد كود صغيرة اذا شغل ان ليان بصح هو سان كود غير تحطو. الله يربح. دونك انا نكتب هنا اليو ار ال. بون حنغطي باش ما كتعرفوا حقوق تأليف كوبي رايت. الور هو بوان تيو هو دوت تيو كونتينيو. هاي جات. عندك كاع لي فيلم كيما قلنا تاع نتفليكس ميم دوطخ فيلم. هاك عندك سيري توندونس سيري بوبولار فيلم توندونس والتحت فيلم بوبولار. بون هاديك كتكون في الدوبي بيان سور. وعندك هنا في الوسط اي بي تي في اللي شان تاع التلفزيون كاع اللي حبيت. انا غطيتها لكم لا غالب باسكو حقوق التاليف كيما قلنا كوبي رايت. بون دوك تجي دقيقه برك كلكو سيكوند. هنا هادو كاع لي شان تاع لي موند دونتي و لي بي تاع لي موند دونتي نتا واش تخير. هنا في الفوق هنا هادي الجروب كي تكليك عليها هادية لابار هادية تكليكي هيدا تخرجلك كاع واش حبيت. عليك والبلاد اللي حبيت كاينة. بون انا زعما نقول ندير اكزومبل. حوسو عربية. عربية لي شان تاع العرب. باغ اكزومبل نحو بين سبور. لي جون كاع يحبوا بين سبور على بالي. انا واحد منهم. ناخدو اش دي 6 باغ اكزومبل 6 اش دي. عندي كونسونطري لا باسكو 2 ميغا سينو ما تمشي نورمال. كان غاشي في الدار على بها معليش. سيدات خلينا ندخل شوي. كما قلت لكم Atış devam etti. Fark 8 sayı. سبور. Tam sağ baskısı var Baskonya'nın. Edwin Jackson. تحبوا ما نديرو ريشارج سمحوا لي ندير بوز. تحبوا ما نديرو ريشارج نقولوا اطروا ارض تاع الجزائر. عليك اطروا ارجيلي. جمعية اللي اتصل بنا نقولوا كان راجيلي باغ اكزومبل. نقول لكم كاع لي شان كاين. Et ravi de vous retrouver avec nous. حنزيدو ام بي سي باغ اكزومبل. ام بي سي باش ام بي سي نقولوا اكسيون. اكشن هايا اكسيون. بون خينا شويه بكونيسونس انو تمشي امبيكابل. عليك ام بي سي اكسيون. نديرو ما شاء الله دوكا سي بون اي بي تي في راك شفتوها معنا. لي ريشارش تاع لي فيلم ولا السيري اللي حبيتها نتايا. باغ اكزومبل انا واش راني نشوف دوك راني في دو 100 سيزون 7 دو 100 باغ اكزومبل. سمحالي شويه ثقيله مي ما تمشي نورمال. ايوا هانيك دو 100 بون كونيكسيون بس ثقيله كاع نكونيكتيوها في الدار نكليكيو دار ديريكت. ايوا انا عندي سيزون 7
بون باش نوريكم برك سيزون انها باغ اكزومبل باش ما نسبوليكمش. ندخلو في اللاج الاولى، عندك 3 لونغ جوسكا 4 لونغ، سا ديبون، عندك المون فرونسي اونغلي و دي فوا تصيب اسبانيول. هادي فرونسي المون اونغلي امريكان. باغ اكزومبل نديرو الاول، توجور ندخل توجور الاول سيرفر الاولاني كاع الاول. ابخي نتوما سا ديبون سبريفي تاعكم، نتوما خيرو السيرفر اللي يمشي لكم بيان. تسناو كلكو سيكوند هكذايا. Je sens le soleil sur mon visage. Je vois des arbres partout autour de moi. Je sens le parfum des fleurs sauvages dans le vent. هاكا شفتو لي اون فرونسي لا لونغ اللي حبيتوها. بون ما كاش عربيه اللي مولفين تبعو ايجي باست كيما انا كنت نتبع ايجي باست نغمت تحت العربيه اللي ما كاش يحبوا يسمعوا اون اونغلي لازم تفهم اونغلي. بون نسيب جو نقولكم مع حساب اللي تقدروا ديروا اون ليست تاع فافوري. باغ اكزومبل انا كنت دايرها فافوري، ما قلتلكم سمحولي. تكليك هنا فوق على ليطوال هادي عند الجمعة هاديا هكذا، تكتبو لي بعدا ما تاعي فافوري. نقولو واش نزيدو لا كازا دي بوبل، الباقي كاع شفتوها. كازا دي بوبل ليك لي 4 سيزون فيها كاع. نقدرو ناجوتيو لا سيري اللي جايكم في راسهم كاينه. نقولو والكينغ داد، اللي دو والكينغ داد بكاع لي سيزون تاعو. ما باش انا كاين كاع واش حبيتو كاين. باغ نقولو ان فيلم كيما نقولو فاست اند فيريوس، او سام مشيت انا نتفليكس دونك شوفو لا كاينو هاديك فاست اند فيريوس. واش حبيتهم لي كاع لي فيلم تاع فاست اند فيريوس من بكري بالك كاع من قبل نتكزيسي فاست اند فيريوس هادي تاع زاني 50 نبلاش قبل دوم و دروغ. المهم واش حبيتو تصيبو كان عفسا ما تخص. دونك نديرو هكدايا هاهم يتخرجلكم لي فيلم غيسون اللي شفتوهم ولي فافوري هنا اللي شفتوهم والباقي اللي جو تحتا. ابخي تحب دير مود تيفي، تحب مود ديفلوبور، سا ديبون نتاك واش حاب تشوف لابليكاسيون تاعك واش تحب تكونها. تحب تخير لا لونغ، عندك دوتش انجليش اسبانيول فرونسي نيرلاند ترك. عندك لا ميزاجور بون سي داني ميزاجور بور لو مومون باسكو جديده. ابخي نتوما كيش تحبوا. وهاد لابليكاسيون هاديا كما تشوف فيها لابليكاسيون واتشد كاينه في كاع لي بلاتفورم، بي سي، ايكرون اندرويد، ايكرون سمارت، ميم ابل ايكرون تاع ابل تقدر تيشارجيها في ايفون وفي تليفون اندرويد. عندي صاحبي عنده ايفون يشوف فيها نورمال، و تليفون اندرويد تسمى كاع لي بلاتفورم ميم طابلت وتصيب نورمال. بون اللي عندهم تلفزيون سمارت يدخل يدخل بلاي ستور ولا اب ستور، يكتب واتشد ملتي ميديا براوزر، متدخلش هكذا تخرج تصويره واحده اخرى. دوك نوريها لكم فيت هنا في يوتيوب. سمحولي ندير بوز. بون هاي لك في التلفزيون هايك تشوفوها، تكتبوا واتشد. بون افونسيو هادي الاولانيه كاع هادي تجيكم هكداك. بون ما يهمناش البيبليسيتي، تجيكم هادي الاولانيه هادي لاكريس هكدا تجيكم في لاتيلي. ما تجيكمش كيما تليفون لابليكاسيون عندك التصويره تاعها بيضا وفيها افونسيو. ايوا هاي واتشد ملتي ميديا طلع بالخف ما فيهاش بزاف ميغا، فيها 29 ميغا ولا 30 ميغا. تطلع ديريكت وتفتح. افونسيو لكم
اوكي وفرير. تحية خونا البدر. بون كيما تليفون تاجوتي ودير الاخر تاعك نورمال. ملي بعد يخرجوا لك ها سبحان الله هاي دي 100 اللي كنا نشوف فيهم قبل هاي كازا دي بابال. كاع لي سيري فلاش واش حبيت كاين باد بويز سونيك الميكي الاخراني ماشي غير لي فيلم كاين كلش وتشوف بطل يا مواطن. المهم هنا دوك حنا لافان تاع الفيديو. دعمونا برك بان جام هكذا لايك هكذا بوس زرق صغير نعاود جيه هنا لتحتو ودعمونا سبسكرايب وبارطاج الله يستركم بعتوها او ماكس خلو كاع الشعب بروفيتي يا مواطن. انا حقنا لافان تاع الفيديو ان شاء الله تكونوا لاباس ونقول لكم بيس سلام.